السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكمله الفيديو الاول هذاك تاع les pochettes les sacs، نصور لكم دوكا نحكي لكم les couleurs قدام هنا. هذا c'est Marc Jacobs، شوف من اروع ما يكون، simple، وعلى بالكم بلي tout ce qui est simple est beau. شوف ما يديموداش طول، عنده هذه وعنده السبته تاعو كي تركبيها له تنحيها لي وتركبيها لي يجي direct، من اروع ما يكون. عجبني la finition، la matière، خدمة كيفماش، c'est des modèles فرنسية. voilà ال camel ال noir وال doré صح. après عندكم الديور اللي نعطي لكم الصباح، تقدروا تنحيلو هادو وتركبي له السلسلة تاعو باش يجي directement صح. ce qui fait يتنحى هكذا، ها هات نعتو لهم. عدنا مزروبين بزاف في الفيديو تاعنا ولا بلال؟ انا مش شوية، انا لا إيه ماكش تعاوني في الهضرة وماكش تذكر شوية. ها هذا ما على باليش ديريه ديريه هكذا ولا المهم لقي له حاجة ما طيشيهش قرفه وتعلقي له هذا. هكذا. إيه شكون هذيك؟ تحياتنا الناس بالعباس تاع مارسي. شكون بالعباس هي اللي قالت لي un petit coucou pour tout le monde et surtout pour الناس بالعباس. ها فيجي صح. les couleurs تاعو عندكم في ال white، في ال blanc، fuchsia، l'orange، روعه l'orange تاعو صح. هذا deuxième modèle. troisième modèle تاعنا هو في Fendi. design زي خلاف، ما خدمش طول وما دارش. troisième modèle تاعنا c'est هذا ثاني، c'est modèle Dior. Des modèles Dior mais des couleurs اللي ما داروش ديور. الحجرة تاع هذا شغل فيها interrupteur يشعل ويطفى هنا في الضوء، راكي تشوفي فيه يبري، mais كي تخرجي لبرا يا سيدتي العزيزة يطفى. ce qui fait داروه لبرا والداخل، تهزي هكذا وتهزي هكذا، d'accord، deux étages. Les couleurs ها. والهضره الزايدة اللي تاع المثاليين وماش على بالي، يرحم والديكم الله يستركم، اللي حاب يكومونتي والله غير نبلوكيه. هايا شو المثاليين؟ خلقهم ربي قبلهم هما ما يخلقهم les couleurs، تتخلقوا قبل المثاليين تقولوا لي تبغوا مثاليين. هادو c'est des couleurs يسميو الوان، صفر، rose، bleu، خضر، ال bleu ciel والاحمر. واش من فيهم les couleurs؟ ها وهذا كاين ال sabot تاعو. تلبس هكذا دور هكذا، تلبس هكذا وتلبس صندال. صح من des couleurs ما داروش. fuchsia vert واش ها شنو نحكي لك واحد الحكاية. العرض اللي تاع رضيت بالهم والهم مرضى بيا، مرضى بيا حطيته، رضيت بالهم والهم مرضى بيا. ها اخي هنا الزين الباهي، واش راكي؟ ابعد الصحة. ça va صحة عيدك. كل عام وانت beau gosse. الله الله عليك. يعيشك. طفلة اختي تعرفيها؟ شنو؟ الله يبارك، نعرفها normalement. C'est bon صح. زيد واش كاين؟ هذا c'est Miu Miu. Oui Miu Miu هذا ولا الاخرين؟ حكيت couleur واحدة. الاخرين دوك نعجبهم. après عندكم ديور، نعم يا بابا ديور، خلي دوك نروح ليه، خليه ديور. ايه glacé très à la mode actuellement. La toute dernière collection تاع Fendi. Prada، استغفر الله يا ربي، برادا. هذا تاع les années 40. عليكم السلام ورحمة الله. زيد الصواري هذاك انا. هاني في العيبه وراك. هذا فيه ال rose وفيه ال nude، نعرفوا ال nude ما تكونش. زيد معاك هذوك الاخرين، les couleurs تاع الاخرين. هذا ال Miu Miu. وين؟ الصواري هذاك. هذا ثاني Miu Miu. Marc Jacob هذاك. c'était ها، وعندي الحق، ماشي انا برك قلت لك الزين باهي. هو رضا يهبل عجيب، انتوما اللي تهبلوا، الله يبارك، انتوما كل باهيين ياخذ ما عندك تعيشي. واش راك؟ الاخر رضا Marc Jacob. اي le Marc Jacob، super beau modèle هذا. شوف نعطيكم la finition تاع الخدمة ولا شوف. مصطفى. لقيتيه؟ جيت ما لقيتش la pointure اللي رايحة نحوس عليها. بصح لقيتي ال bonheur تاعك، c'est bon. هذا جبتو برك. ما لقيتش تواليه، ممكن محتاجاتو تي. دوك. دوك tout de suite. بنت حد باش خويا عندها دوكا عرس. الحد باش تدخل لي. شوف لي واش كاين في 37، عطينا الموديل الاخر، عطيني les نعطيكم couleurs، نعطيكم les couleurs و copies. حبس حبس، نعطيكم ال pochette. وين 1850. هادو ثاني des pochettes من اروع ما يكون. هادو ما تهزوش des couleurs كيما هادو، راه ما هزتهم مثل المراة، راه ما يسالهم. حتى الغدوه ان شاء الله نعطيكم الباقي. السلام عليكم، très bonne soirée.